يعني خافي منه، ما حدا فينا أكثر شيء. قذيفة. بتذكر سوريا قبل الحرب كانت يعني كتير حلوة، سكان في مدرسة جنبنا وكتير حلوة وكتير دايرة كلها تزرعين شجر زيتون. تحب الأساتذة وحب الطلاب وحب رفقاتي وحب كان بيت كتير حلو. كانت أختي الكبيرة كل يوم بالزين وبالورد. بيتنا أحلى كبير وفي صالون وغرف. مانيتي قدرت ضل أكل جاتو وأحب رفقاتي ولعب أنا وأختي وجمع العجيات نلعب أنا وياهن ولعب بالبسكليتات. يعني كأننا عايشين بجنة. هذا الفستان لسه أنا عندي إياه بالبيت، وقتها كان في عرس عمي. وقتها كنا رايحين بس كان في مشاكل. بعدين صارت الحرب هنيك، بعدين نسيت كل شيء، نسيت النبارة. They started shooting gun and I saw a big bomb. It was scary. بس كنت عم اسمع اصوات بتزعجني كثير، اصوات الحرب بسوريا. على وقت البارودة بمسك هيك بلقمة بضرب وين من كان على الموت يعني. بعد 4 سنين رجعنا لقينا بيتنا محروق وزعلت لأني كان في إلي ذكريات فيه. واللي ياخذوا الأولاد يذبحوهم كانوا ينزلوا قذائف على البيوت. ثواني ما بتشوف الجسس صارت حواليك. هذا اللي طارت إيده وهذا اللي طارت إجره وهذا اللي طار راسه، ما بتعرف حالك وين صرت. شيلنا فوق وفوق جسس يعني. رفيقتي فاطمة وزهراء وسيدرة ولاء فقدت إجري. وفي حتى بالحرب خسرت رفيقتي أسماء، راحت فكرت هاي القنبلة طابها شحلت هاي طبتها على الأرض وإنها متفجرة بيها وإنها ميتة. كان أصدقائنا جمنا الحياة هلا إنه عم نفقد أصدقائنا ونصهم بيموتوا ونصهم بسافروا. نركب سيارة نوطر عشان ما حد يشوفنا. The most difficult part was sleeping on rocks and climbing up mountains and down mountains up and down. انبطحوا انبطحوا حبيبتي ما تقدر ترد تنبطح ترد توقف وداخت ووقعت وقالت روح معفون يموت. قلنا لها يا نموت كلنا سوا يا نعيش كلنا سوا. ليش لحظة بعدين قلت لما ما خليني ألبسه بركي يعني بركي مثلا حدا قبلنا غلطنا بالبلانات. لا وخرب المحتار معانا هم مش مزبطين. نفس بينا شوية ضلينا ساعتين هم حوالي ميتين وبدهم المساعدة بس ما قدرنا نساعدهم. لكن حاسة أنا أمي نغرقت بالبلغة بس لجوا تبع صياد السمك شدنا على الشاطئ. يمكن شي 50 كيلومتر هيك شي. أول نهار وصلت متأبكي قلت لهم أنا أيمت نرجع على سوريا. فقالت لي أمي تاتا هدول الأمور عادين عادين استوعبنا إنه تاتا هدول طالب في سوريا ترجع. يعني وسبب هذا الشيء هن السياسيين. بدي لكم يا سياسيين بطلوا اللعبة هاي مشان نحن نرجع لوطننا و مشان هالأطفال اليتامى يأمنوا مستقبلهم، نحن نأمن مستقبلنا. ناكل تراب بس سوريا ترجع. بس.